ديالك في جهة والحقيقة في جهة أخرى، وبركة من الكذوب على المغاربة السيدة كاتبة الدولة، كذبتوا. كيشغلش، كيساهم في البطالة، ما نكذبوش. السيد الرئيس، السيد كاتب الدولة، الواقع الجواب ديالك في جهة والحقيقة في جهة أخرى، وبركة من الكذوب على المغاربة السيدة كاتبة الدولة، كذبتوا على المغاربة ما فيه الكفاية السيدة كاتبة الدولة. ونعطيك مثال اليوم عندنا 68 قارب ديال الصيد السردين مدينة جديدة اللي هو كيتسمى ما يسمى بالسويلكه يعني الشكاده. اليوم هذوك الناس كيعانيو، عطيتهم ترقيم ديال 6/2 الدار البيضاء جديدة. اليوم اللي دخل الجديدة هو من الدار البيضاء ما كيخلصش les taxes ديالو. علاش ما كيخلصش؟ ماشي حيت هو تقولوا انتم قبل كورونا كنتوا كتستخلصوا عندهم الضرائب ديالهم، اليوم حبستوهم وما تيخلصوش الضرائب ديالهم وضايعين في التغطية الصحية ديالهم. هاد المواطنين راهم مواطنين مغاربة حتى هما خصهم يديو الضرائب ديالهم. هاد السيد هذا مسكين اللي اليوم اللي كتكون الراحة البيولوجية ما تيدخلش درهم السيدة كاتبه الدولة، كيفاش اليوم غادي يداوي ولادو؟ كيفاش مرته فيها cancer الله يحفظهم مساكن وليداتهم، كيفاش مرته ولدو هذا كيفاش غيداوى وما عندوش تغطيه صحية؟ علاش؟ لانكم انتم اللي حرمتوه وحرمتوا الخزينة ديال الدولة من المداخل ديالها. وهذا الشيء السيدة كاتبه الدولة خصكم توقفوا عليه وخصكم تحميوا هاد الناس، لان الدور ديالكم انتم كوزارة خصكم تحميوا هاد المواطنين هادو، لان هاد الفليك هادو انتم اللي خلقتوهم. شكرا. وليدي واقف على العمل. قرية السيد بهيريز فيها أكثر من مشاكل، جيناك وحطينا لك هذه المشاكل ما درتي والو. القطاع ديالكم الآن ما كيشغلش، كيساهم في البطالة، ما نكذبوش. خاصكم تبذلوا مجهود، خاصكم تنزلوا للأرض، تمشوا لقرى الصيد التقليدي. غرامات كبيرة كتنزل على البحارة، يعانوا سنة ونصف وما كيعانوا. جيناكم وقلناها لكم وما درتوا حتى شي حاجة، لا جواب، لا آذان مصغية لهذه المشاكل ديال هاد الناس. هادو راهم ناس كيعتمدوا على الصيد تقليدي بسيط، مدخول بسيط، كنجيو كيصطدموا بغرامات مالية كبيرة، وجينا قلناها لك، كيصطدموا أنهم خاصهم يؤدوا غرامات في أكادير ماشي في الداخلة، كيساهموا ب 644 مليون ديال الدرهم في ظرف 3 شهور، مدخول خيالي، ولكن للأسف ما كنراعيوش هذيك الفئة. شباب مشيتوا قلتوا لهم أجي السيد المدير ديال المصايد سير عندهم ودير معهم حلول، واتفقتوا معهم حلول في الولاية، مشيتوا للوزارة ديالكم سديتوا التليفون. لماذا؟ واش بغيتي ديري هذاك الشيء ديال سميتو ديال المحافظة على سميتو، ديري على البحار، ديري على المنتوجات الكبار، ما تخليش المنتوج الصغير ديال الصياد التقليدي قوت عائلة ديالو ما عندوش. أنتم تساهمون في البطالة، ما كتساهموش في التشغيل. إعادة النظر في البرامج ديالكم كلها راهي خاسرة. إذا كانوا عندك ممثلين تما راه كيعطوك المعلومات غالطة، وأنا جلست معاك وعيطت لهم وعطاوك جميع المعلومات غالطة.